السلام عليكم وليداتي، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ صحيحه؟ وليداتكم لاباس؟ الرجال ديالكم لاباس؟ العائلة كلشي لاباس؟ العواشر مباركة مسعوده علينا وعليكم وعلى جميع المسلمين. هذا مرت ولدي مسكينه عملت سكسو وجابت لي حقي، هاي جات مسكينه لعندي عاود تعاوني مسكينه وجابت لي سكسو اللي دارته في دارها كتجيب لي منه. ايوا دابا انا غناكل كسكسو، فيا الجوع، كنت كنتسنى كسكسو، علمتني بالتليفون وقالت لي غنجيب لك كسكسو، بقيت كنتسناها حتى جات، دابا عاد جابتولي. والله الا مسكينه معذبة معايا. جات مسكينه تكور معايا الحلوى. تعاوني. ايوا مسكينه قالت لي دابا كولي كسكسو بعدا كيناتي ديك الساعة ديك عيانه ما فيا رباح، بالدراع كنخدم وصافي. ما إلا العواشر هادي والكرا باقي ما خلصتوشي، وانا كنجري باش نخلص الكرا عاود. مسكينه كان عندها شغل، خرجت حتى كملت الشغل ديالها وعدلاتو تاني الليل وجابت لي حق. انا كتعرفني كيعجبني كسكسو. يو دارتو جابتو ليا مسكينه وجات تعاوني. هما جا رمضان بنادم ما كيديرش كسكسو، تا العواشر عاد كنديرو كسكسو من ديك 26 27 عاد كنديرو كسكسو. ملي كيجي رمضان صافي ديك الحريره ولا ديك الخرابق ديال عصيرات وهادي بريوات هادي مع الفايح. ملي كتجي العواشر عاد كنديرو كسكسو كنتوحشوه. دابا هي مستانسة ديرو نهار الجمعة، دابا الا ما دارتوش الجمعة كتبقى فيها، ما كتقدرش تبقى بلا بيه. مستانسة الجمعة كدير كسكسو. دابا مسكينة مشات كانت عندها الشغل خرجت، ملي جات بالليل عاد عدلاتو وجابت الحق وجات جاية مسكينه تعاوني. سكسو جا على مزويناتو ومشاهدكم فيه. والله الا كيجيها غزال، هي دائما كتعدل كسكسو وتعدل كل شيء مزيان. ايوا هذا هو ولادي، صبروا مع عمكم فاطمة، عاونوها رمضان هذا والعواشر، عاونوني الله يرحم والديكم وخبوني وجي الله يرحم الوالدين. صبروا مع عمكم فاطمة، راه ما بقاتش فيها صحة وعياد، رجلين كيحرقوني، عيت ما نداوي، عيت ما نداوي والو ما قر فيهم. الموجود الله اللي عطى الله هو هذا ولادي. كما جبرت يا البنت الناس مسكينة واقفة معايا موقوف وكتعاوني وكتخلط لي ديك العجينة، ما بقيتش نقدر. مسكينة هاي معايا كتسمح مسكينة في وليداتها وتجي تعاوني عاد تمشي بحالها. فاطمة مسكينة عيات ما بقى فيها صحة. دابا عاونوا امكم فاطمة مسكينة، عاونوها الله يرحم الوالدين. عيب abonnez و j'aime، الله يرحم والديكم، عاونوا امكم فاطمة، راه ما بقاتش عندها الصحة. والكرام كيجبد شهر بحال نهار دغيا، هو جا الشهر خصك تخلصيه، وانا باقا ما كملت، ما عنديش باش نخلص لها الكرا. الحلوة ما كتباعش، كنديها وكنردها من السوق، ما كتباعش كاملة. لا بعت منا شي حاجة عاوتاني كنجيب منا ديك السليعة. واش غادي ندير؟ اللي عطى الله هو هذا ولادي، الموجود الله. هاد الشهور دازو ماشي مزيانين، معذبين معاهم، يابسة الدنيا يابسة، ماشي بنادم ماشي مع الوقت مقادد. واش غنديرو ولادي؟ الله يرحم الوالدين، عاونوا امكم فاطمة. هذا ما كان ولادي، يديروا لي abonner. ايوا السلام عليكم ولادي، الله يرحم الوالدين.